مساء الخير بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحه وعافيه. اليوم عندي ليكم واحد التتبيله، ما نعرف الا تعرفوها ولا لا. انا علمتها لي عجوزتي وحاجه ايفيكاس، والله معلوم كنتش كنتش دايرتها فيها، مي الحق بعد التجربه وراني دوكا نديرها من عزد ولادي. الحق نفدتهم سورتو في يامتها كيما دوكا السعله وما تحبش تحبس لهم، وانا ولادي ساعات ما يحبوش الدواء كيكون صامت هكذايا. مي هذه والله غير بعد 3 ايام بالضبط 3 ايام السعله تروح من الطفل الصغير، سورتو اللي يكونوا بيبي ديال رضعوا. انا ولادي بنتي كانت تسوفري، هي هذه اللي اللفت، هذه الحمراء الورديه هذه اللي سلكتني معاها. كيفاش نديرو؟ الحاجه الاولى نغسلوها مليح، سورتو نحكوها بالشيته كي تعرفوا التراب. ومن بعد واش نديرو؟ نحكموا اللفت تاعنا. راني وجدت وحده نحي لها الشابو تاعها هذايا، شوف كي نحي لها بعد نحفرها لداخل. ها حفرتها ونحيت لها هذا القلب، هاوليك حكمت لها هدايا. سمحوا لي بالتليفون شداتو، ما عنديش هذاك اللي نحط فوقه حتى يشري ان شاء الله. ليسونسيل هاوليك نحفرها تري بيان. ها حفرتها باكا واش نحكم السكر عادي تاع القهوه، نحكم السكر في الرغل داخل مورفه ونص ونجي لكم دقيقه. قولي قطع لي الصوت مانيش عارفه علاه. ليسونسيل كي كملت درنا السكر كيما قلنا مغرفه ونص. باكا واش نديرو؟ كتفوا العروق هادوما عمر الكاس هذاك تاع لاتاي ولا نص برك، وحطوا فيه هذاك العروق باش تقعد طريه وفريش، ما ترنقش بالخف، ما تفسد لكمش بالخف. خلوها هكذا من عند السبايات لسوايع كي يجيو ولادكم يرقدوا في الليل، عطوها لهم يشربوهم كي يصيروا مغرف. هذا ما كان مغرف تاع سيرو كيما السيرو مغرف، يجيهم حلو وما يحسوش كاع بالكو تاع اللفت. وهكذا تشدكم حتى 3 ايام هذه الحبه. كيما انا عجوزتي ربيتو فما هي اللي شاتو منا، وهي اللي حوست عليها ولقاتها ومفقوده شويه، تلقايها بصح تلقاها شويه ناقصه في السوق. مي شنو ايفيكاس هذه الغوز هذه ايفيكاس ضربه واحده ولا غير بعد 3 جور من المداومه صباح يعني كل ليله، ولا غير 3 جور كي تقولي سبحان الله الطفل هذا بختونا ولا غير ولادي شرالهم باباهم الدواء مي ما فاتش فيهم، والله العظيم ما فات فيهم. يعني هذا هو واش لقينا الحل، يعني من نهار زادو وانا نخدم بها والله معلومه ما ديتهاش فيها عجوزتي نكذبش عليك. خليني الدواء وناخذ الدواء ما كان الدواء ماشي مليح. شاك فوا الدواء الطفل اللي يولي الكور تاعو ما ريبونديش، ما اكزيستيش، ما ريبونديش خا من الدواء، ما يستقبلش الدواء. ليزونسيل هنا هذه اللي خرجت عليهم. قلت لكم مع ديبي والدوزيام تروازيام جور باش تبدا تبان، برومي جور دوزيام جور تحسوا بما كيحتاج النتيجه، مي تبدا تبان مع الاخر. واش نقول لكم؟ ان شاء الله تستفيدوا من ديال لاستيوس ما ديال الاخرى، وان شاء الله تعجبكم وتطبقوها مع ولادكم وبالشفاء لكل واحد مريض. وشكرا لكم على الدعم تاعكم. ان شاء الله نتلاقاو بفيديوهات اخرى وتدابير وطبخات اخرى جديده ان شاء الله في العام البنات.